अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, JN न्यूज़ HD के साथ मैं हूं नाइला भट्टी। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। फ़लस्तीन तंजीम इस्लामिया हमास के लीडर मुहतरम का पाकिस्तान के लीडरान, अफवाज अवाम और जमात इस्लामी मौलाना सिराजुल हक के नाम अहम पैगाम। वअतक़द्दमु बिस्मी व बिस्मी इख़वानी फ़ी हरकतिल मुक़ावमतिल इस्लामिय्यति हमास वअमूम अश्शअब अल-फ़लस्तीनी अल-मुराबित अल-मुजाहिद फ़ी बैत अल-मक़दिस व अकनाफ़ बैत अल-मक़दिस للأخ الفاضل الحبيب الشيخ سراج الحق أمير الجماعة الإسلامية وعموم قيادة وكوادر الجماعة بل عموم باكستان رئاسة وحكومة وأحزابا وشعبا. فهذه المسيرة المباركة للجماعة الإسلامية وللشعب الباكستاني مسيرة لا تتوقف ولن تتوقف. فنحن نرى في الباكستان عمقا استراتيجيا كما كل الدول الإسلامية الوازنة لقضيتنا ولقدسنا ولأقصانا. إنني أيها الإخوة الكرام أتحدث إليكم ونحن أمام تهديد استراتيجي تتعرض له قضية فلسطين والقدس من خلال مخططات الاحتلال الإسرائيلي في التهويد وفي محاولات التقسيم الزماني والمكاني للمسجد الأقصى المبارك وخطة الضم لأكثر من 30% من أراضي الضفة الغربية واستمرار الحصار على قطاع غزة واستمرار اعتقال آلاف من أبناء شعبنا والمشردين في المنافي والشتات. إنني أدعوكم أيها الإخوة إلى وقفة جادة وحقيقية واستثنائية لمواجهة الاحتلال ومخططاته وللتصدي لهذه الأخطار الحقيقية التي تهدد قضية فلسطين وتهدد القدس وتهدد الضفة بل تهدد السلم والاستقرار في المنطقة بشكل عام. إننا نؤكد لكم أن الشعب الفلسطيني وهو رأس الجسر سيظل في الخندق وفوق الجبل، سيحمل البندقية، سيقاوم، سيقاتل بكل إمكاناته ومهما بلغت التضحيات حتى نحرر أرضنا، نستعيد قدسنا، نصلي في محاريب أقصانا بإذن الله سبحانه وتعالى، بعيدا عن الاحتلال وحراب الاحتلال. والنصر إن شاء الله لنا ولأمتنا. ويسألونك متى هو، قل عسى أن يكون قريبا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.